الحمد لله وحده أنجز وعده وصدق عبده وهزم الأحزاب وحده لا شيء قبله ولا شيء بعده. أما بعد، عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم نؤلف القرآن من الرقاع إذ قال: طوبى للشام. قيل: ولم ذلك يا رسول الله؟ قال: إن ملائكة الرحمن باسطة أجنحتها عليها. رواه الترمذي. رئيس الحفلة المؤخر، سماحة الأساتذة وأصحاب الحكم وأقراني الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أريد اليوم أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع فعادة دمشق. فيا إخواني الكرام، تأملوا في قوله تعالى، يقول الله عز وجل: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. من منكم يشك في إيمان الخليل عليه الصلاة والسلام؟ فهو إمام التوحيد وأبو الأنبياء ومحطم الأصنام، ولكن أراد رؤية ما يؤمن به من أمور الغيب واستقرت في قلبه دون شك أو ريب، لأجل أن يرتقي في إيمانه ويزداد قلبه في يقينه واطمئنانه. وهكذا المؤمن إذا رأى ما كان يتلو من آيات الله العظيمة وهي تتحقق في الواقع كما هي سنة الله الحكيمة، فإنه يزداد إيمانا مع الإيمان ويمتلئ قلبه باليقين والاطمئنان. فكم قرأنا في كتاب الله عز وجل عاقبة الظالمين، وكم تعجبنا من حلم رب العالمين، يمهل ولا يهمل دعوة المظلومين. أين بشار وحافظ؟ أين بشار وحافظ؟ لم يعد لهم من سطوة الله حافظ. فأين من تجبر وطغى واستكبر واستعلى؟ وأين من قتل مئات الألوف وشرد الملايين بالجوع والخوف؟ وأين من ظن أنه لا يزول حكمه وغره من الله حلمه؟ ولكن قد انتهت فترة الإمهال وجاءت ساعة العذاب والوبال. وصدق القائل: صيرت شعبك لاجئا وشريدا، واليوم عاد وصرت أنت طريدا، واليوم غادرت الشام ملطخا بدماء من قتلوا وصرت وحيدا. أيها الأحبة، يزداد الإيمان وتطمئن القلوب عندما نتأمل ونتدبر في الآيات القرآنية والأحاديث النبوية التي تبشرنا بإجابة دعوة المضطرين والمكروبين، ونؤمن بالبشرى من رسولنا عليه الصلاة والسلام في الذين لا ترد دعوتهم، يقول: ودعوة المظلوم تحمل على الغمام وتفتح لها أبواب السماوات، فيقول الرب عز وجل: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. سنوات والقلوب تتقطع من تلك الدعوات والآهات الأليمة من المظلومين في الخيام والغربة والسجون الأثيمة. شيخ مقهور يرفع يديه إلى السماء، وعجوز كثيرة امتزجت دموعها بالدعاء، وملايين المؤمنين يدعون لإخوانهم في الليلة الظلماء، كلهم يردد: يا الله يا الله، ما لنا غيرك يا الله. وعندما جاءت الساعة المكتوبة بعد أقدار الله تعالى المحسوبة وانتهت مهلة الحلم على الظالمين الأعداء، جاء الفرج ورفع الحرج وظهرت آثار دعوة المظلومين لتزيد الطمأنينة في قلوب المؤمنين. يقول الله عز وجل: وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. أيها الإخوة، لقد تمتلئ القلوب بالطمأنينة والإيمان عندما تظهر وعود القرآن. فكم صرخت دمشق الشام سنين؟ أين أنتم يا أحفاد المؤمنين؟ ألا ترون إلى بلاد خالد بن الوليد وصلاح الدين كيف باتت تحت سلطة الطغاة الظالمين، وشعبهم بين قتيل ومقهور وشريد وأسير؟
وإذا بنا نرى ظهور وعد الله الحق اليقين، وكان حقا علينا نصر المؤمنين، فعادت دمشق وما حولها إلى أهلها بسلام، وفرح المؤمنون برفع الظلم عن إخوانهم في الإسلام. فمرحبا بعاصمة الدولة الأموية، وأهلا بحاضرة الإسلام الأبية. وصدق الله تعالى: فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. وفي الختام أكتفي بهذه الأبيات: لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم مرتعه يفضي إلى الندم. تنام عينك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.